مشكلة إيه. اعتقد ان هذيل دفعتك. هذا كلهم دفعتي. يعني انا ما جبت كلام من عندي ولا انا انت ما جبت كلام من عندك. لفقت تهمه. انت مو ملفق محمد، بس المشكلة يعني هذيل يعني هالطلبه صار لي سنتين معاهم. إيه. البنات والشباب كلهم اخواني يعني، فمبين يعني ان في شيء لان اعرفهم لما يعني لما يكونوا كوميديين ولا لما يكونوا هو انا اقول لك هو غير كذي انا مستغرب يعني، ما ادري يعني. لا هو في انه الموضوع في انه يمكن ماني مصدق عيني انا. زين يعني يمكن هم يعني في شايلين عليك بشيء خالد. والله يمكن، بس ما اعتقد من النوع اللي يعني يطلعون بالاعلام ويصرحون هالتصريح هذا ويقولون هالحكي هذا. انا طلبت منهم، بالعكس يعني طلبت منهم ممكن لا ما اعتقد، بس يعني انا طلبت منهم ابي رايكم خالد البريكي بصراحة. ممكن، بس okay هذه وجهه نظرهم. وهم على فكرة ما طعنوا فيك. okay هم ما طعنوا صح، هم قالوا وجهه نظرهم على التزامك فقط بالمعهد. انا فاهم، انا شوف خل اقول لك يعني لا تلومني لما اقول لك ان انت مغرور. okay الحين خل او انت مو ملتزم محمد شيء هوشه. لا تلومني عشان خل اقول هذا دليل واضح. انا خل افهمك. تفضل. انزين اول شيء من ناحية وجهه نظرهم انا احترمهم، هم شخص إذا كان في تلفيق بالكلام يعني إذا كانت في أمور عندهم ما أعتقد يعني في بعض الشغلات يعني تكون صحيحة. يعني أكثر الكلام اللي قال أنا ماني مصدقه من الآخر، في تلفيق يعني بالشغلة أو بالشغلة بالمقابلة اللي صارت. في خلاف بينك وبينهم خالد؟ لا بالعكس، هذول ما ابي اقول لك عيالي واكبر نفسي وايد، هذول يعني اخواني الصغار يعني البنات والشباب كلهم، وانت رحتوا حق فئة يعني يعني هذول العصابة. زين العصابة هذول يعني ممكن واحد فيهم يلا يعني ما يحبون احد يشيشهم. عطني سؤال ثاني غيره. انزين خالد لا الحين خلينا نرد مرة ثانية حق والله بسهولة شي انت طوفت السؤال محمد، يعني على طول طوفت السؤال ما شاء الله عليك. اي عادي لان ما ابي اضغط عليك، بس عشان انا احب ان اثبت. مو تضغط علي لان هاي لا ايش فيك؟ ماكو، لان قاعد اتذكر الربع شيء. لا يعني هم قالوا رايهم، انا اشكرهم جدا. okay احنا الحين على رايهم الصريح. لحظة احنا الحين على الهواء الحكي هذا اللي قاعد نقوله كله. اي طبعا. okay يعني خلي الموضوع شوي، احنا موضوعنا شوي حر. okay طالعين رحله احنا. يلا رايح الرحلة. واشكر الشباب جدا. احترم نفسك. شنو هي رحله؟ ايش فيك؟ شو رحله؟ هي طالعين رحله يعني خلي الجو عادي fresh. okay اشرب عصير. يلا خالد نرد حق تفضل حياتك الفنية. تفضل محمد. اصدقاء الفنان خالد البريكي. الفنان حسين المنصور مثلا خالد، ايش رايك فيه كفنان؟ حسين هل هو فنان متميز ولا فنان يمشي حاله بين الممثلين؟ لا طبعا لا، انت لما تجيب اسم حسين المنصور توقف عنده بكل احترام، يعني ما يحتاج ان انا شهادتي فيه مجروحة يعني. خالد شنو سالفتك قريب علي مع الفنان حسين المنصور في موضوع زراعة الشعر؟ كمان بعد منو اللي زرع شعر، انا ولا هو؟ لا انا ابي شنو موضوع يعني زراعة الشعر؟ يعني هو يبي يزرع ولا انا ابي ازرع؟ ما ادري. لا بالعكس، لا والله صلعتي شحالاتها انا قاعد اشيلها موس بعد يعني. زين خالد احنا بنفس اللقاء وبنفس البرنامج خذينا واستضفنا الفنان حسين المنصور هني معكم. اي شنو هذا؟ خلينا نشوفه. خالد البريكي انا احبه وايد خالد، يعني مهما سوى فيني احبه يعني. خالد للاسف بس في عيوب، يعني مو ملتزم. للاسف الحين اشوفه يعني بالاوان الاخيرة قاعد يفكر بالماده، انسان مادي صار، ما يقول شنو الدور، كم تعطوني على طول. يعني يا كبرها. ما كان خالد كذي على طول، اول خالد يتكلم شنو دوري، يشوف حجمه شنو، حتى لو ما يفكر انه من الجلدة للجلده، لا يفكر انه دور له محور وياخذه. الحين لا، بعد ما انتشر وصار مشهور وصار مسرحيات ما اعرف ايش، احس انه صار مغرور شوي يعني، وقام يفكر بالماديات. وخالد عمره ما صار هالشيء. زاد اني انا الحين انا كلامي كله صح يعني، شوف يمكن بدا معاي، وقفت معاه وقفه انا ومنصور ومحمد. احس انه يعني تسلم عليه، هلا هلا. اوه. شنو هلا هلا؟ خالد، فما حاكي انا، خله من الله يعني. زائد انه مو ملتزم، يعني الالتزام تقول الساعة 10 ال order يجيك الساعة 12، 11، اعذاره كثير. هذا انت اعترفت فيه قبل شوي. بس احبه، انصحه كاخ صغير لي، يعني اقول له خالد عشان ترد مثل ما انت خالد، الناس تحبك. حشا مدمن. صير خالد الاول، اول ما بديت، اللي تستشير، الملتزم، اللي ما يفكر بالماده، اللي يفكر بهلا، اختي الحين شو بسوي لها، اخوي شو بسوي له، ودي افاجئ والدتي، الانسان خالد الانسان، لا تغرك المظاهر ومعجبات وما اعرف ايش، هذا لاحق على هالشيء هذا، وهذا الشيء جايك اصلا فيك وبلاياك يعني حتى لو ما سويت شيء تطلع مجرد يعرفونك الناس، طلعت باي شيء بيصير لك معجبات. بس هل انت قاعد تشتغل علشان معجبات ومعجبين وما شوف؟ عشان فنك، عشان ديرتك. فكر بوطنك يا خالد، فكر شلون بديت، شلون كنت تستشير، تجي حق محمد المنصور، تجي حق عبد العزيز المنصور، ايش اسوي كذي ولا اسوي كذي؟ اترك عنك، انت الحين قمت تفتي، انا سمعت عنك ان قمت تفتي وتعطي ارائك يا خالد. فارجوك ارجوك ارجوك ارجع مثل ما كنت، خالد بريتشي الاولي.